بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جيتكم بفيديو جديد، حنقول لكم زدت في بيت الخزين تاعي. كون عم بالكم من قبل الفيديوهات هذوك الثلاثة اللي حطيتهم، كانت عندي طماطم déjà، القهوة، الخميره تاع الخبز ها هيك زوج، والزبده هذيك خي قلت لكم حكم شرا لي وحده كبيرة، حكمت حطيتها لهنا وشريت وحده صغيرة حطيتها في الفريجيدار نديباني بها l'essentiel. والزيت اللي كانت شفو كانت عندي وحده كبيرة ووحده تاع اطرتين. واش حكمت درت انايا، هو جاب لي في الشهر هذا اطرتين اطرتين اطرتين. حكمت انا خي قلت لكم درت 3 اطارات، استهلكت في الشهر هذا 3 اطارات، زعما درت تحدي بصح بالسيبه كملته. واش حكمت درت هادوك 6 اطارات، درت 3. واش يبقاو لي؟ يبقاو لي 3. حكمت قلت له انايا مخلصوا لي، قالوا لي غير تقول عليك تشربي في الزيت. قلت له معليش ونضحك، قلت له ايه كنت في قبيه. l'essentiel حكمت هذوك، زاد جاب لي قرعه تاع 5، حكمت هذوك تاع 3 اطارات حطيتهم في الكوزينة، والقرعه الثانية هاني زدتها لبيت الخزين. واليوم كيما سلكت في الاخر الخياطة اللي قاعدة نخيط، القناضه اللي قاعدة نخيط، زدت جبت زوجها واش قاموا لي 165 و 65، قاموا لي ب130 زوج. تما دركا ولاو عندي 4، ونكون خلصت الزيت تاعي. دوكا نسوطي الزبدة ولا السمن اي حاجة. المهم واللي البنات اللي حابين يديروا بيت الخزين وما عندهمش كيفاش يبداو، ماشي شرط تبداي بيدون تاع زيت 65 ولا باه ديري ال courage روحك. واش تحكمي ديري؟ عندك 10000 دي اشري السكر، زيدي 10000 اخرى زيدي شري السكر، 10000 اخرى زيدي شري السكر، كي تلمي 6 ولا 7 صوتي لحاجة اخرى. المهم ديروا من نوع واحد حاجة فريدة، ما تبقاوش تصوتيو من ومن ومن ومن. كي تجبدوا هذيك الحاجة تحسوها كيما نقولها، كي ديروا باطا طماطم، باطا سكر، باطا قهوة، كي تجي مثلا هاكا حصلتوا تجبدوا القهوة هذيك déjà نقصت. بصح كيما واش تحكموا نتوما ديروا، كيما تحكموا من كل حاجة ديروا 5 6 5 6، كي تجبدوا مش حين تنضروا. هذه هي الرسالة اللي حوس نوصلها لكم، كيفاش تلموا بيت الخزين. واش رايكم في بيت الخزين تاعي؟ بدا يتلم والله. هيا برفا ندير لكم ال courage، هيا ديروا لي نتوما ال courage، كتبوا لي في les commentaires. هيا bye bye، سلام. صح.